FM. الكلمة ليك. احنا صحيح الجانب الوقائي معناتها يلزم امكانيات كبيرة ويلزم تدخل الدولة في هذا المجال، وزارات وجميع الاطراف يلزمها تتدخل. احنا نتدخل وقت اللي نتحطوا امام الامر الواقع، نتحطوا امام وضعيات الطفل هذاك، اما المجتمع باش يرفضه ويقول هذا خطيئة، وجاء سامحوني في العبارة كما قال لي مسؤول، قال لي هذا فرخ حرام احنا ما نتلهاوش بيه، والا هكا قال لك المسؤول، قالوا لي وعلى مسؤوليتي، وتو نرجع نقول لك معناتها هذايا حتى في اطار مجلس بلدي. معناها المجلس البلدي الحالي ولا السابق هذا؟ كلام خطير ياسر، خطير برشا هذايا من عند مسؤول. وعندنا ناس وعندنا مسؤولين حقيقة بعض المسؤولين ما همش مستوعبين الوضعيات هذه، ومعناتها يحكيوا بافكارهم الشخصية وبعقدهم الذاتية، ما يحكيوش بالقانون وما يحكيوش معناتها بالمنصب نتاعو وبمسؤوليته. Cap FM. الكلمة ليك.